على ما اظن 8 الفيديوهات. فين الاخوان، نتمنى كلشي يكون بخير وكلشي هذاك، وتحياتي لكم. شكرا كاع الناس اللي كيتبعونا وخلونا اي حتى حاجه، شكرا بزاف. ما كرهتش اي واحد شاف هذا الفيديو يدير abonner، ما تخسر حتى حاجه. دابا عندنا 9 ديال abonnés، نوليو في 100 abonnés، يعني ملي نجيو نحطو فيديو اخر نكونوا زعما وصلنا ل 100 abonnés. ممكن ولا غير ممكن، كلشي بيديكم. نبداو مع الفيديوهات بحالهم بحال الافلام ديالهم. والله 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 ما تقوليش بصح، والله الا بصح، يعني كيفهم كيف الافلام تاعهم. ماشي ديك المخرج كنقولوا كيكون واكل شي حاجة ولا شي حاجه، راه فحال فحال. و هذا شفار، وتا ديك السلك راه صعيب. كيفاش تا كيفاش تلقاتيها؟ شفار بيكالا ورجع عاوتاني من نفس السلك. عرفتي ديك السلك راه خطير، كيكون خطير خطير ديال بصح. كيفاش تجاوز هذاك السلك وكيشد فيه عادي، سروالو عادي، ما تشد ما والو؟ كيفاش القضيه؟ واه شي حاجة اللي بزاف ديال بزاف. خدها بيكالا ومشى في حياته. هذه يعني في عيد الميلاد، شوف الطريقة اللي قال لها راس الدراري. وصلت 19 عام، مشات بالليل جابت دوليو ولا ما شنو تما، شافت العافية ومشات. ولكن المشكلة تما مشكله. واش هي هادي؟ هادي عندها 19 عام. المهم الصحافة اللي مناجرين، حنا عا كنتفرجو. ولكن دابا المشكلة دخلت شفتي بها على الخط. اذا مشاهدينا الكرام، صفحة 19 اكيد كلكم مرسومة. تبعتوا الفيديو اللي دارتو واحد الشابة متهوره، متهوره واللي نزلت من السيارة ديالها واللي كان الترقيم ديالها بين الفيديو وشعلات العافية في هاد الارقام اللي ربما كملات هي 19 سنة، 19 سنة باقا صغيره، ما عندهاش العقل، التهور، هي ربما ما حسباتش حساب لهذا الشيء اللي دارتو بسبب الطيش. وهذه راه واحد العادة اللي ربما اكتسبوها من المجتمعات الغربية. ولكن ما كاينش انسان عاقل ان غادي يدير هاد الحالة هذه وفي واحد المنطقة اللي هي راقية وبالقرب من الترامواي. واحد القضية اللي خطيرة وخطيرة ديال بصح، تقدر هذيك هي شادة تما تقدر تولي في شي مشكل كبير وكبير ديال بصح. ولكن بالنسبة للاجانب كيديروا واقيلا عندهم عادي، ولا تا هما راه كينزلوا عليهم بال procès ولا بزاف ديال الامور. ما بغينا حتى واحد المشاكل او شي حاجة، ولكن ديما الانسان يرد البال ويرد البال ديال بصح، حيتاش كاين شي حوايج اللي كيعاقب عليهم القانون. انت ديرها على الضحك، في الاخر تلقى ضاعت لك من العمر ديالك عام او 6 شهور او اي نهار ضاع لك من الحياة ديالك وانت في السجن، راه صعيب بزاف. شنو هادي، عروضات الازياء ولا كيفاش البلان؟ هادي اللي كيقولوا لها princesse، على ما اظن برنسيسه ديال طنجه. واه من حقها حتى هي دير عرض الازياء. واش هذيك الطواليت اللي من حقهم؟ حتى هي من حقها. الدري كيقول بانه هو اصلا هذه اعترف بها عند الشرطة انه مدمن السيليسيوم، هو déjà كيتعاطى للسيليسيوم، يعني ماشي شي حد شموا ليه ولا داروا ليه صحة. لا تنسالوا اول حاجة، نشوفوا ثاني حاجة. بالنسبة لاول حاجة، يعني الدري الشمكار وكيدير سيليسيوم، كيدير بزاف ديال الامور، ما علينا، يكون كيدير هادشي كامل، ولكن واش من حقه زعما الناس يتكرفصوا عليه؟ يعني ماشي من حق، يعني ماشي من حق واحد يتكرفص على الاخر. هذه اول حاجة. ثاني حاجة، انا قلت في الفيديو شحال من قبل هذا، اشنو قلت في الفيديو؟ قلت راه ممكن يكون الشخص يعني كيجرب البلية، حيت شكون اللي كيتكرفص الاكثرية؟ هذوك اللي كيكونوا باقي على الله بادين في ال domaine ديال البليات وهذا. اش كيجيبوا؟ كيجيب له صاحبو شي لعبه، كيقول له شوف دوق دوق هادي غتصيفطك للمريخ، كيدوقها كياكلها كيلقى راسو بحال رجليه وغادي للمريخ. راكم فهمتونا، وتحياتي لكم، سمحوا لي على الهضرة، كملوا الفيديو. ثاني حاجة، الدري كانوا كارين خيمة اللي فيها 9 ديال الاشخاص ما بين الاعمار ديالهم ما بين 9 سنين حتى ل 18 عام، و je pense كان هو الصغير فيهم حيت هو اللي عنده عنده 13 عام 14 ماشي 14. والدري كيقول في الاقوال ديالو انه واحد اللي تعدى عليه ماشي في الاقوال ديالو كيقول 9 تروج وكيقول مواقع 14. التواصل الاجتماعي. واحد اللي تعدى عليه الدري كان بيت داير سيليسيون، فاق في الصباح لقى السيد ناعس حداه، دخلوا الشك. قالوا لصحابو، صحابو بداو كيستهزئوا به بحال بداو كيضحكوا عليه. ناض مشى عند مو اليوسفيه. ملي مشى عند مو قال لها داكشي. بلاتي واحد القضيه، يعني كلامي كله ماشي هو هذاك. الام ديالو راه مريضه مسكينه، يعني الام ديالو راه ماشي عاديه، الام ديالو راه مريضه، ما عرفتش كيفاش غنقولها. داتو السبيطار، ملي قلبوا الدري ما لقاوش عنده اعتداءات، ما لقاوش زعما متعنف فيه ضرابي، حيت الدري اغتصب صحة غيكونوا فيه اعتداءات، غتكون يدو زرقاء وجو زرق فيه شي حاجه. الدري ما عليه حتى شي اعتداءات، بحال هذاك الشيء دارو بخاطر. بصح يعني بحال هذاك الشيء دارو بخاطرو. ودابا هي مين كتفهم هاد السيده، مين كتفهم هذاك الشيء دارو لخاطرو؟ يعني هاد السيدة ما عرفتش كيفاش التفكير ديالها. يعني هو تخطر، يعني تخطر راه فقد الوعي. ملي فقد الوعي يعني بنادم دار فيه اللي بغا، يعني هو مسلم راسو. علاش غيضربو شي واحد ولا شي حاجه؟ راه كيقول لك الجلس ما بقاش قادر يجلس، يعني باش يجلس كيف كيجلسوا الناس راه ما بقاش قادر يجلس، فهمتي؟ يعني لا حول ولا قوة الا بالله. ودابا كاين شي واحد اللي كيقولوا 9 وكاين اللي كيقولوا 14، والسيد عنده 14، عنده 13 عام، والام ديالو مسكينه مريضه وهي اللي عنده، وعنده شي اختو واقيلا مزوجه ولا شي حاجه. يعني لا داعي انت دابا خارجه بهذا الفيديو كتقولي بحال هكا. المهم انا شفت هادشي ديال الفيديو ديال تاعك، ما عرفتش واش عندك شي فيديو كامل او لا، ولكن يعني واخا يكون شبكة، واخا يكون اللي كان، واخا يكون هو كيتخدر بزاف ديال الامور، علاش بنادم يغتصبوا؟ وعاد دابا كيقول لك يعني دابا شدوا شي وحدين ومنهم واحد اللي في الخمسينات. ايوا راه عجبا تما عجبا تما عجبا. المهم اهم حاجة من هذا الفيديو كامل، الانسان يرد البال لولادو ويراقبهم ديال بصح، راه ولادك راه انت المسؤول عليهم، يعني راقب ديال بصح. وتحياتي.